السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ أعزائي التلميذات غنشوفوا notion de logique la conjonction et la disjonction وغنشوفوا un exercice d'application. إذا يكون هذا هو الفيديو الرابع. نبداو إن شاء الله بلا conjonction ونبداو بلا définition. Alors la conjonction de deux propositions P et Q est la proposition P et Q. La conjonction de deux propositions est vraie si les deux propositions P et Q sont vraies. غناخذ exemple هنايا P et Q. غنعاود نقراو هاد القاعدة هادي. alors عندنا la conjonction de deux propositions P et Q. عندنا deux propositions. وحدة الأولى سميتها P والثانية سميتها Q. et la proposition P et Q alors كنكتبوا بيناتهم اي هادي ما كيكونوا صحاح ما تكون هاد لا كونجونكسيون دو دو بروبوزيسيون مي تكون فري ولا جوست سي لي دو بروبوزيسيون P et Q سون فري. اذا ما يكونوا فري حتى كيكونوا بجوج فري. غنشوفوا هاد الشيء اللي قلنا. نديرو هنايا واحد طابل دو فيغيتي. اذا عندنا هنايا غنديرو P وهنايا Q وهنا غنديرو P et Q. P et Q voilà. alors غنديرو إلا كانت عندنا P vrai و Q faux. alors قلنا d'après la définition ما يكونوا هاد لا كونجونكسيون ما تكون فري حتى كيكونوا بجوج فري. دونك غنديرو هنايا faux. إلا كانت P la proposition P faux و Q كتكون vrai alors شنو كيوقع عندنا؟ alors هادي faux وهادي vrai غيكونوا faux. إلا كانت P faux و Q faux alors غتكون faux. علاش؟ لأن les deux propositions sont fausses. إلا كانت P vrai و Q vrai alors غادي يكونوا بجوج vrai. وهاد الكتابة هادي نقدروا نديروا لها هي P هنايا Q وكنديروا بيناتهم هاد العلامة بحال هكذا. alors كنديروا هاد الإشارة هادي. alors إلا كانت كنقدروا نديروا هنايا بون نعاودوا نفس الطريقة. دونك هنايا vrai faux غتعطينا faux وهنايا faux vrai غتعطينا faux. alors إلا كانت عندنا faux كتعطينا faux وحالة وحدة اللي كتكون vrai ملي كيكونوا les deux propositions sont vraies. نشوفوا ان اكزامبل تمرين سهل. راه عندنا ان على دو لا بروبوزيسيون P1. alors عندنا دو البروبوزيسيون الاولى هي دو éléments de l'ensemble n et moins 3 éléments de l'ensemble z. هنايا عندنا vrai وهنا عندنا vrai. donc هاد P1 est vrai حيث les deux propositions sont vraies. عندنا هنايا P2 عندنا 8 est un nombre négatif donc c'est une proposition fausse et 3 divise 5. donc puisque عندنا بيناتهم et donc عندنا la conjonction عندنا هادي négatif donc 8 est un nombre négatif donc c'est faux. ou 3 est un 3 divise 5 donc la proposition c'est faux. donc P2 est fausse حيث les deux propositions sont fausses. alors عندنا P3. alors 12 est un multiple de 3 donc vrai et la conjonction quel que soit x éléments de R alors x au carré supérieur ou égal à 0 donc هذا عندنا vrai
Donc la proposition P3 est vraie. نكملوا الدرس ديالنا. عندنا لا disjonction. نشوفوا بالضبط la définition. Alors la disjonction de deux propositions P et Q نوتي P او Q ولا كنديروا بهذه الطريقه هذه P وكنديروا بيناتهم V P V ما كنقراوش V. راه عندنا P او Q et lu P او Q est vrai si l'une des deux propositions est vraie. إذا هنا هاد ملي كتكون هاد كيكون عندنا لا ديسجونكسيون. ملي كتكون عندنا هادي كتكون فغي، ملي كيكون غير وحده فيهم فغي. اما الا كانوا فوقاش كيكونوا فوس، فوقاش كتكون لا بروبوزيسيون فوس، ملي كيكونوا بجوج فوس. غنشوفوا لا طابل دو فيغيتي ديالهم حتى هما. الوغ عندنا نفس الطريقه، عندنا بي وهنايا كيو وهنايا بي او كيو. الوغ شنو غادي نديرو؟ الوغ ملي كتكون عندنا الوغ عندنا هنايا الا كانت عندنا هادي لا بروبوزيسيون بي فري وهادي فوس، دونك بي او كيو اي فري. الوغ ملي كانت عندنا الاولى فري والثانيه فري، الوغ عندنا بي او كيو بيان سور فري. الا كانت عندنا الاولى فوس والثانيه فوس، الوغ هنايا كتكون بي او كي فوس. الا كانت عندنا الاولى فوس والثانيه فري، الاولى فوس والثانيه فري، الوغ كتكون فري. راه فوقاش كتكون هاد بي او كيو فوس؟ ملي كيكونوا بجوج فوس. وفوقاش كيكونوا كتكون بي او كي فري؟ ملي كتكون وحده منهم لون دي دو بروبوزيسيون اي فري. راه غنديروا نفس الكتابه. هنايا عندنا بي او كيو وهنايا نقدروا نديروا لهم هذه الكتابه هذه بحال هكذا بحال هكذا. راه غنعاودوا نفس الطريقه. فري فو كتعطينا فري، فري فري كتعطينا فري، فو الوغ كتكون فو، او لا بروبوزيسيون فوس ملي كيكونوا لي دو بروبوزيسيون سون فوس. ولا كانت عندنا فوس والثانيه فري كتعطينا فري. الوغ نشوفوا ان اكزامبل. ملي كيكون عندنا بحال هكذا، راه عندنا بي ان alors racine de 2 est un élément de n ou alors عندنا هنايا la disjonction alors et 3 est un nombre impair. alors عندنا هذه alors racine de 2 n'est pas un élément de n, donc c'est faux. ou عندنا هنايا 3 est un nombre impair, donc c'est vrai. donc ملي كيكون عندنا faux ou vrai كتكون عندنا vrai. نشوفوا la proposition 2. عندنا 5 est un nombre premier, donc c'est vrai. donc هذه vrai. donc بلا ما نشوف الثانيه، حيت عندنا ملي كتكون غير وحده vrai، الوغ الثانيه بلا ما نشوفوها دونك غتعطينا vrai. نشوفوا P3 la proposition P3. alors quel que soit n élément de n, alors n sur 2 est un élément de n, donc هذه c'est faux. نشوفوا الثانية، donc لقيت هذه donc c'est faux, c'est pas vrai. alors غنشوفوا الثانية ou moins 5 est un élément de z, donc moins 5 est un élément de z, c'est vrai. donc la proposition est vraie. donc ملي كتكون عندنا غير وحده فغي منهم، شوفوا هنايا ملي كتكون عندنا غير وحده فغي كتعطينا فغي. كانت هنايا دونك ملي هنايا انا بالنسبه ليكزارسيس بي
B2. Alors لقيت الأولى 5 est un élément premier. Donc لقيت الأولى vrai بلا ما نشوف الثانية حيت غير ملي كتكون وحدة vrai دونك راه هي سي vrai. هنا لقيت الأولى فوس دونك ما خصني نشوف الثانية. Alors الثانية vrai دونك عطاتنا vrai. نشوفوا دابا la négation de la conjonction et la disjonction وهاد هنايا كاين داك لوا دو مورغان وغنشوفوا هاد لوا دو مورغان اش كيقول لنا. راه عندنا بي، راه عندنا بي اي كيو، راه عندنا لا كونجونكسيون بيناتهم. غنديرو لا نيغاسيون ديال هادو اش كتعطينا الوغ كتعطينا بي بار ولا نيغاسيون ديال اي هي او، ونديرو لا نيغاسيون ديال كيو. فوالا ساهله. نشوفو لا نيغاسيون ديال لا ديسجونكسيون. راه عندنا بي او كيو راه كتعطينا équivaut à P, non, P bar, ou la négation de O est A, وتعطينا هنايا Q bar. Donc c'est très simple. غنشوفوا table de vérité ديالهم. Alors عندنا P vrai و Q vrai. Alors شنو غتعطينا؟ غتعطينا vrai حيت عندنا لا conjonction. إلا كانت عندنا P vrai و Q faux alors غتعطينا faux. إلا كانت عندنا P faux و Q vrai كتعطينا faux. بيان سور إلا كانوا جوج خاطئين راه كتعطينا الخطأ. راه نشوفو لا نيغاسيون هنايا. راه لا نيغاسيون ديال هادي شنو غتعطينا؟ راه هنايا لا نيغاسيون ديالهم دونك عطاتنا هنايا فغي دونك غتعطينا هنا لا نيغاسيون ديالها هي فوق. هنا لا نيغاسيون ديال هادي غتعطينا هي فغي ولا نيغاسيون ديال هادي غتعطينا فغي ولا نيغاسيون ديال هادي غتعطينا فغي. غنشوفو هنايا بي بار و كيو بار. راه شنو غتعطينا؟ غتعطينا هنايا فو، هنايا غتعطينا فغي وهنا غتعطينا فغي وهنا غتعطينا فغي. فوالا. إذا هذا هو طابل دو فيغيتي ديال لا نيغاسيون. نتمنى على الله يكون هاد التمرين هاد الدرس هذا يكون في المستوى. نترقبوا ان شاء الله مع بقيه ديال الدروس ديال هذا الدرس، بقيه ديال الفيديوهات ديال هذا الدرس ان شاء الله. اذا الى ذلكم الحين لا تنسوا الاشتراك والاعجاب، والسلام عليكم ورحمه الله.